في ناس ما بنبقاش عارفين نتعامل معاهم خالص، دي طريقتهم في التلاعب، يعملوا تصرفات تبقى انت قاعد هتتجنن. يا ترى هم قاصدين اللي بيعملوه ولا انا اللي بيتهيألي؟ هيوصلوك ان انت تشك في نفسك وتقول معقول انا بقيت شخص سيء قوي كده وبيظن بالناس ظنون وحشة. عرفتوا بقى هما بيتلاعبوا بيكوا ازاي؟ عشان تبقى فاهم الصورة واضحة، كل واحد بيتعامل معاك بطريقة ومكمل فيها ومصر عليها هو قصدها، هو مدرك تماما هو بيعمل ايه وقاصد كل احساس بيوصله لك. فاللي بيعاملك حلو هو قاصد يبين لك قد ايه انت مهم في حياته، قد ايه هو بيحبك، قد ايه انت غالي عنده، ومستمر في التصرفات اللي تثبت لك وتخليك متأكد من جواك ان الشخص دوت فعلا بيحبك. واللي بيعاملك وحش هو قاصد كل احساس وحش زرعه جواك بتصرفاته، وقاصد يثبت لك انك مش غالي عليه ولا حاجة وانك مش فارق له. فاللي انت حاسس بيه دوت مش تهيؤات. احنا بنتكلم هنا عن الشخصيات المتلاعبة، مش شخص تكون انت ضايقته فعلا ومستغرب ردود افعاله. معقولة نكون في سننا دوت ولسه فاكرين ان في حد اهبل وعبيط ومش عارف هو بيتصرف ازاي؟ كل واحد يا جماعة عارف كويس قوي هو بيعمل ايه، خصوصا لو هو مصر ومكمل عليه، وخصوصا لو هو عارفك كويس قوي وعارف ايه اللي بيضايقك وايه اللي بيفرحك. علشان ما تقعدش دماغك تودي وتجيب او تحس بالذنب في حاجة انت ملكش يد فيها. من الاخر كده اللي مكمل في حاجة قصدها، لان استحالة ان كل اللي انت بتحسه دوت وكل الطاقة اللي بتجيلك من الشخص دوت مجرد صدفة.